السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم يوميات موفرة جزائرية. وش حوالكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب، ويلقاكم هاد la vidéo فرحانين ومهنيين. يوم جديد وفيديو جديد ان شاء الله يعجبكم وينال رضاكم. حبيباتي، اول حاجة نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. طبعا الصوت هذا راكم والفتوه تاع الطيارة، بصح شوية بعيدة على بها ما قصيتش، مولفه هكا تعدي فوق داري هكا حتى تعود الدار هكا ترعش يا البنات. هذيك اللي ديما نحبس الفيديو وبعدها نكملو. هيا اول حاجة نبدا لكم كالعادة بالمواد الغذائية. شريت شكاره سميد، شكاره الاولى حبيباتي، اللي تبقات لي من الاسبوع الماضي، راني خبيتها في الشهر الكريم وهذه راح نستهلكها. بصح شوفوا يا البنات، هذه بونه تاع عنابه يا حسرة ناس الشرق. المهم هذا يجي صافي ومتوسط ومليح بالبزاف. درك هذه نخبيها في الكرتونه، وهذيك اللي خبيتها البارح نعاود نجبدها ونستهلكها عادي جدا. درك نكملوا مع بعضنا المواد الغذائية اللي شريتها الاسبوع هذا ب50,000 حبيباتي. هذه باه تشوفوا السعر تاعها، يعني كيفها كيف الاخرين. Normalement سميت تاع 10 كيلو كامل ب50,000. هنا قرعه تاع الزيت ولا ليترتين تاع الزيت كي العادة عافية. انا نشتي نطيب به ولا نقلي به، ما يديرليش هذيك الريحة تاع القليان في الدار، ريحه الزيت، فهمتوني حبيباتي. وكاين اللي قالوا لي راهو خفيف وكل شيء، الله اعلم، انا يعجبني. 25,000. شريت جبن العلب 38,000 يا البنات. ها هو normalement ما كتبتوش، بصح كي لقيتو قلت ن profiter نشري، لانه قعد لي غير شوية، قلت على الاقل نشريه. الى استخدمته ها استخدمته، الى ما استخدمتوش اكيد نخبيوه للشهر الكريم ان شاء الله. سكر 9000، هذا موديل جديد اول مرة نشوفه، اسمه يما. قلت لكم اول مرة نشوفه واول مرة نشريه. كي سقسيتو قال لي normalement قالوا هو خير من سيفيتال، والله اعلم. انا اصلا ما نشرب حليب، ما على بالي فيه لا يسكر ولا يسكرش، هذه هي. المهم شريت هذا جديد، يعني ممكن المصانع الجزائرية الحمد لله راهي في تطور ملحوظ. هام زادوا خرجوا لنا واحدة جديدة اسمها يما، هذه نقولوا يما احنا كيما ناس الشرق. هذه هي. حليب بودره 45,000. شريت هذه المقارون يا البنات، لقيتها هكا 10,000. ودائما بنتي كي تشوفها هكا في الانستغرام وكل شيء، نحكي على بنتي الكبيرة، تعجبها، تقول لي يا ماما كون نلقاوها نشريوها. هي كي لقيتها، هي اسمها ببوشه حلزون. المهم كي لقيتها قلت نشريها، واكيد راهي تجي هكا من بعد normalement تجي محشيه بال viande hachée ولا ال poulet haché. ان شاء الله كي نطيبها اني اكيد ن partager ها معكم في قناتي الثانية وصفات موفره جزائرية. شريت هذه المحمصه normalement 8000. شوفوا يا البنات، même هذه جديدة، la marque هذه جديدة، ممكن خرجت عندكم نتوما هاك وهاك، حنا في الصحراء اول مرة نشوفها. اسمها كنزه، ها هي 8000، باينة باللي مليحة، يعني ما فيهاش هكا هذوك التشققات اللي نخافوا من المقارونه انها تتعجن، باينة باللي مليحة وشوية تجي رقيقه على المحمصه العادية. المهم 8000. هيا او قلنا الشركات الجزائرية راهي في تطور ملحوظ الحمد لله. ربي يخلينا بلادنا ديما سالمه وامنه وفي تطور حتى نفرحوا بها كامل يا البنات، وربي يرزق الجميع. نص كيلو تاع الرز هذا الابيض انا نشتي نطيب به ونعرف نطيبو يا البنات، ما يتعجن لي ما والو، ودائما ن partager ه معاكم، يعني تشوفوا كل حبه بحبته. normalement 10,000. والجبن râpé هذا 12,000. طماطم عمور كالعادة 18,000. confiture حبيبتي، même هذا اول مرة نشوفه، هو normalement سيفيتال، بصح jamais شريته و jamais شفته. وقالت لي الطفلة اللي تخدم في الحانوت، قالت لي انا ديت منه بزاف بزاف هايل بنين، ان شاء الله يكون مليح. normalement 16,000. هذا تارتينو 24,000 تاع deux étages يا البنات. شريت كيلو ونص. تاع سميد رطب باه ندير الشخشوخه حبيباتي. Normalement الكيلو تاعو ب10,000، يعني كيلو ونص جاني ب15,000. شوية تاع الزيتون هادو ب7,000 يا البنات، مازال عندي شوية يعني كملت عليهم فقط. واحدة خل normalement هادي 7500. شوفوا يا البنات، المرة اللي فاتت الاسبوع الماضي شريت واحدة اكبر من هك، كي جيت نحطها في الثلاجة تكسرت ولا كيفاه، لقيت هذاك القجر تاع الثلاجة ولا الرف تاع الثلاجة معمر بالخل. هيا زدت عاودت شريت واحدة، لقيت غير نصها، فرغتها في قرعه واحدة اخرى وزدت شريت هذه، لانه بزاف نستخدمه في التنظيف تاع الدجاج. الله غالب ما عندناش، ما لقيتش هذاك اللي ننظفوا به الخضر والدجاج وكل شيء، ندير بهذا عادي كما كنا زمان نخدموا بهذا وتتعقم الحالة وناكلوا والحمد لله. البيض حبيباتي 10 ومازال عندي في الثلاجة، هادو normalement 20,000. وكي العادة حبيباتي تشكيله من الياغورت، شريت هادو ومازالوا لي 4 في الثلاجة، شريت غير المقدار هذا. وبنياتي يحبوا تاع noix de coco، تاع القارص، هذا تاع les cerises même هما يحبوه، وانا هذا واش اللي نحب يا البنات تاع ال fraise. هذا تحبوا بنتي الكبيرة، بنتي صغيرة ما تحبش حاجة فيها الفخويتي، تحب هادو اللي كيما هكا بصح بطعم مليح. المهم هادو كامل يا البنات كما تشوفوا هكا من المواد الغذائية. ودرك نكتب لكم بشحال جاوني هادو المواد الغذائية كامل. الخضر حبيباتي شريت 2 حبات تاع زروديه ومازالوا لي 3. 4 حبيبات تاع فلفل طرشي بصح كبار ما شاء الله. شريت الفلفل حار الكمية هذه. القرنون حبيباتي اللي نحبه ونموت عليه، هاهم خيرتهم ملاح باه ندير سلطة هكا وناكلها ونفرح بيها. 2 حبات خيار وسلاطه حشيش عندي يا البنات، شريت غير الخيار. حبيبات تاع الطماطم، شوفوا يا البنات لقيت هذه الطويلة شحال فرحت بيها، هذه تاع الصيف تجي بزاف بزاف مليحة. المرة هذه هبط هذه الطويلة، شوفوا ما شاء الله عليها. شريت هذه الكمية لانه مازال عندي، ما حبيتش نخسر. واحدة سلق، شوفوا ما شاء الله كبيرة اللهم بارك. واخيرا لقيت المعدنوس، شريت ربطه هذه تقول نحنطو ماشي حتى نكونجليه، نحنطو هاك ونخليه للرمضان، نخاف في رمضان ما نلقاش. وشريت البصل الخضاري باه ندير السلق وندير هكا شكشوكه ولا يجي بزاف بزاف بنين به حبيباتي. المهم هذه هي الخضرة اللي شريت، على بالكم باللي تبقات لي شوية اكيد رايحة نزيد عليهم فقط. اما اللفت ما لقيتش يا البنات، قلت ما عليهاش. المهم هادو الاساسيين تقريبا كل شيء جبته. وهذه هي الكمية تاع البطاطا والبصل، ما عجبنيش بزاف يا البنات على بها ما كثرتش، هي normalement نشري اكثر من هك، بصح كي لقيتو ما مليحش حاولت نشري تاع الخضاري، قلت على الاقل نطيب منه من. وثلاث حبيبات تاع الثوم بزاف هايل يا البنات. هادو هما الخضرة اللي شريتهم، واكيد راح نحط لكم شحال جاتني هذه الخضرة كاملة. اما اللحوم حبيباتي كما تشوفوا نبداو بهادو، درك نحكي لكم حكايتهم. نبداو بهادو، شريت 3 تاع les cuisses يعني 2 هكا، وها هو الثالث هذا واش يكفيني في الاسبوع هذا ان شاء الله. وشريت 2 تاع سكالوب هكا كبار ما شاء الله عليهم، هادو باه ندير الطاكوس، وهادو باه ندير الطبق التقليدي اكيد تاع الاسبوع هذا، مع اللي يبقى لي هكا شوية نزيد نطيب بيهم الوصفات لي الاسبوع هذا كامل ان شاء الله. هادو هكا نخبيوهم هنا. وهادو حبيباتي درك نحكي لكم حكايتهم. درك بناتي انا كنت في المحل تاع الزوج الكريم، عيطوا لباباهم قال لك شرينا شوية thon شوية كاشير حبينا نتغداو بيهم. مد لي زوج تاعي 50,000 وقال لي هاكي شري لهم ال thon والكاشير. هيا قلت له انايا علاه هذا ال thon والكاشير وعليه؟ قلت له واش رايك نشري لهم زوج تاع les escalopes كيما هكا، هادو جاوني 53,000. قلت له نشريوهم ونقليوهم ويديروهم des sandwichs خير من ال thon ولا الكاشير. هيا عيط لهم في التليفون، قلت لهم واش رايكم نشري لكم سكالوب نقليوه ونتغداو به خير من اللي ديروا الكاشير وال thon. عجبتهم الفكره، هيا شريت لهم هادو. هذه هي الفكرة حبيباتي، يعني حبيت هكا ياكلوا حاجة مليحة خير من هذاك ال thon والكاشير. هذه هي حبيباتي القضيان تاعي تاع الاسبوع هذا، وان شاء الله راح نحط لكم شحال جاني الدجاج تاعي هذا برك، هذا خاطي وقلت لكم هذا جاني 53,000. هذا هو حبيباتي la vidéo تاع نهار اليوم، ونقول لكم مع السلامة والى اللقاء، الى لقاء قريب ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم وفي الناس اللي عزاز عليكم، ما تنساونيش بال j'aime وبتعليق ايجابي ولو بابتسامة تؤجرون عليها حبيباتي. بارطاجيو هاد la vidéo اللي تعم الفائدة على بنيات بلادي وعلى جميع الامة العربية المسلمة. ونقول لكم حبيباتي ان شاء الله ربي يرزقكم كامل، وان شاء الله تشريو هكا قضيان وتفرحوا به وتفرحوا العائلات تاعكم اكيد. في امان الله وتحيا الجزائر.